السلام عليكم يا سنة تالتة، يا رب تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. فيديو اليوم من كتاب قطر الندى في اللغة العربية الترم الثاني من صفحة 142 وصفحة 143 بعنوان طبعا درس أساليب وتراكيب بعنوان أقسام الكلام. درس مهم جدا يا سنة تالتة، خليكم معايا لآخر الفيديو. ولو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش لايك للفيديو، واللي أول مرة يشوف قناتي وعجبته القناة ما ينساش يشترك في القناة ويفعل جرس التنبيهات على الكل لو حابين يوصلكم إشعار بكل فيديو جديد بنقدمه على القناة. ونبدأ بسم الله. أقسام الكلام قلنا قبل كده الكلام ده في درس يا سنة تالتة أساليب وتراكيب. الكلمة تنقسم إلى أو الكلام ينقسم إلى، تمام. أقسام الكلام أي كلام بنتكلمه بينقسم إلى اسم وفعل وحرف. أي كلام بنتكلمه بتنقسم إلى اسم وفعل وحرف، تمام يا حلوين. الاسم يا بيكون اسم إنسان أو حيوان أو جماد أو نبات أو أي صفة من الصفات. قلنا الكلام ده قبل كده والمفروض انتم عارفينه، تمام يا حبايبي. يبقى ده الاسم. والفعل عرفنا انه الفعل بيتكون من فعل ماضي او مضارع او امر، وعارفين طبعا تعريف الماضي والمضارع والامر، والمفروض دلوقتي طالب سنة تالتة يعرف يستخرجه من اي فقرة، تمام، انه اي فعل ونوع. وبعد كده الحرف، واخدنا الحروف. حروف ايه يا حلوين؟ حروف جر وحروف عطف، تمام. خدنا الحروف، حروف الجر وحروف العطف. ده موضوع درسنا النهارده، بس لازم نكون فاهمين الكلام اللي انا قلته ده في اول فيديو، لازم نكون عارفينه، ما ننساهوش، نفهمه الاول ونحفظ القاعده. ينقسم الكلام الى اسم وفعل وحرف. الاسم ينقسم الى بقى كل حاجه بتنقسم الى حاجه. الاسم ينقسم الى اسم انسان واسم حيوان واسم نبات واسم جماد واسم مكان او اي صفه من الصفات، تمام. والفعل فعل ماضي وفعل مضارع وفعل امر. والحروف حروف جر وحروف عطف، تمام يا حبايبي. نشاط واحد، اقرأ الجمل الآتية ثم أكمل الجدول كالمثال. يعتدل الجو في فصل الربيع. وطلع لي من الجملة دي اسم وفعل وحرف. نشوف الجملة اللي بعد كده. قرأت عن حضارتنا العريقة. قرأت هنا فعل، وفعل ايه؟ فعل ماضي، يبقى هي نوعها قرأت في فعل، تكون هنا نكتبها قدام ايه؟ الفعل. وعن ده حرف وهو حرف جر. حضارتنا العريقة دي ده ايه؟ اسم، تمام. يبقى الاسم العريقة وقرأته وعن. الجملة اللي بعد كده، أحب الرياضة والقراءة. هنا يبقى الفعل ايه بقى؟ أحب. الفعل أحب والرياضة والقراءة. الرياضة ده اسم، والقراءة برضو اسم يا حلوين، تمام. يبقى الرياضة اسم. وهنا الواو هنا حرف عطف، يبقى نكتبه كده مكان الحرف. سافر أبي إلى القاهرة بالقطار. سافر ده طبعا فعل، وأبي اسم، وإلى حرف جر. والقاهرة لو بنعرف بقى بنقول اسم مجرور بإلى وكده، احنا هنكتب الاسم هنا هيكون ايه؟ القاهرة أو القطار، تمام يا حلوين. ده صح وده صح. وسافر فعل وإلى حرف، تمام كده. نستنتج ان ايه بقى الكلام اللي قلناه في اول الفيديو، ان الكلمة تنقسم الى اسم وفعل وحرف. والكلام ده بتحفظوه يا حلوين، تحفظوا القاعدة بعد لما بنفهمها، عشان القواعد او النحو بصفة عامة بنفهمه، لازم بنفهمه الاول، تمام. وكده كده هتقول القاعدة او هتكمل القاعدة لو فهمت الدرس. نشاط 2، اكمل الجمل الاتية بما يناسبها وحدد نوع الكلمة التي كتبتها كالمثال. ما أجمل الزهور. هو كان طالب اسم، واسم هنا الزهور، وطبعا عارفين الأسلوب ده إيه؟ الجملة دي جملة إيه؟ تعجبية. ده أسلوب تعجب، بيبدأ بمعنى التعجبية وبينتهي بعلامة التعجب. حافظ إيه على نظافة المدرسة. عايز إيه؟ هنقول حافظ على نظافة المدرسة. وعلى هنا حرف إيه يا حلوين؟ حرف جر. وحروف الجر من، إلى، عن، على، والباء واللام والكاف، أو الكاف واللام والباء اللي هي حروف كلمة كلب. الجمل في الصحراء. هقول يعيش الجمل في الصحراء، وده نوعه فعل. طعمه لذيذ. هقول الموز طعمه لذيذ، وكلمة الموز ده اسم. الجبنة من اللبن. هقول نصنع الجبنة من اللبن، وده فعل، تمام. نشاط 3، ضع خطا تحت الكلمة المختلفة وحدد نوعها. هنا مجموعة كلمات وهنشوف الكلمة المختلفة. يكتب، أقرأ، نستطيع، على.
الكلمة المختلفة طبعا كل دي التلاتة أفعال، إنما هنا على ده حرف، ونوعها نوع الكلمة المختلفة إيه؟ حرف. إلى أو ثم ندى، إلى وأو وثم دي حروف جر وعطف، يبقى ندى ده اسم هو المختلف، يبقى نوعها اسم. ألوان هناء يتمنى يد، هنا كلمة يتمنى لكن دي كلها أسماء، إنما يتمنى فعل، نوعها فعل. نشاط 4، اقرأ الفقرة التالية ثم صنف الكلمات الملونة في الجدول. استيقظ أحمد في الصباح وهو يبكي من وجع أسنانه، فنصحته والدته وقالت له اشرب الحليب فهو يمد الجسم بالكالسيوم المهم لبناء الأسنان. بص يا حلوين، الكلام اللي هو الملون استيقظ أحمد فيه، استيقظ ده فعل هنكتبها هنا قدام الفعل، وأحمد اسم هنكتب أحمد قدام الاسم، وفي ده حرف طبعا نوعه حرف جر. تمام. الكلمة التانية يبكي من يبكي هنا فعل، هكتب يبكي قدام الفعل، من حرف. تمام. وقالت هنا كلمة قالت فعل هكتبها قدام الفعل. اشرب هكتبها طبعا ده فعل أمر هكتبها قدام الفعل. الجسم هنا اسم هكتبها قدام الاسم. المهم هنا اسم. الأسنان برضو اسم. تمام. وهنا بالكالسيوم الباء هنا حرف جر، ومن قلنا حرف. تمام. والواو سوري مش كنتش واضحة، وهنا الواو برضو حرف عطف. تمام يا حلوين. يعني الكلمات الملونة بنشوف الاسم نحطه قدام الاسم، الفعل قدام الاسم، خانة الفعل وخانة الاسم وخانة الحرف. أكمل الجمل بما هو مطلوب بين القوسين. مطلوب هنا اسم، بيقول لي ايه سفينة الصحراء، هقول الجمل سفينة الصحراء، الجمل ده اسم. الفلاح الأرض مطلوب فعل، أقول يزرع الفلاح الأرض. حرف نأخذ العسل من النحلة، يبقى من ايه حرف. تطير الطيور عايز حرف، في السماء في حرف جر. فاز بالجائزة الأولى، أي اسم فاز محمد بالجائزة الأولى. الصاروخ في الفضاء طالب فعل، أقول يطير الصاروخ في الفضاء. حدد نوع كل كلمة مما يلي وضعها في جملة من عندك. تسبح نوعها ايه يا حلوين؟ تسبح ده نوعها فعل، ده طبعا فعل وفعل مضارع. هتحطوا انتوا الجملة زي ما انتوا عايزين، اي جملة طبعا فيكون كلمة تسبح. فريدة نوعها ده اسم، في نوعها حرف. تمام يا حلوين. نشاط 7، استخرج من كل جملة ما يلي اسم وفعلا وحرفا. ذهب أحمد إلى النادي، اسم يبقى أحمد هو الاسم هنا في الجملة، أحمد. فعل ذهب إلى حرف. وضعت الكتاب في الحقيبة، الاسم عند الكتاب والفعل وضعته والحرف فيه. اشتريت مجلة وكتابا، اسم مجلة وفعل اشتريت وحرف تمام يا سنة تالتة. ده كان فيديو النهاردة، واللي عايزين نعرفه المهم جدا في درس النهاردة الكلام اللي قلناه في أول الفيديو نفهمه كويس وما ننساهوش، ونحفظ القاعدة كمان انه الكلام بينقسم الى، او اقسام الكلمة تنقسم الكلمة الى اسم وفعل وحرف. تمام. الاسم عرفنا هو ايه، بيقولك هو كل كلمة تدل على انسان، اسم انسان او حيوان او جماد او صفة او مكان. تمام يا حلوين. والفعل احنا عرفنا الفعل انواعه ينقسم الى فعل ماضي ومضارع وامر. والفعل تعريفه ما دل على حدث معين يحدث في زمن معين او حدث مقترن بزمن، وانواعه طبعا قلناهم. والحرف ما ليس له معنى بمفرده، يعني لو قلت حروف الجر مثلا في او الى، قلت كده الى وسكت، انا فهمت حاجه؟ لا، الحرف ده ما ليس له معنى بمفرده، يعني كلمه ما لهوش اي معنى، ما بيبينش اي معنى. لكن لو قلت ذهب احمد الى المدرسه، خلاص الحرف بيربط ما بين الكلام وكده وضح انه الكلام له معنى. لكن لو قلت الى وسكت، لا، الحرف ده ملوش معنى. يبقى الحرف هو ما ليس له معنى بمفرده، مثل حروف الجر وحروف العطف. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم بقى في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.